مرحبا فيكم، معكم أمين التاجر، وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من عرفتوا شلون. اليوم بنتكلم عن موضوع ال NFTs. طبعا كبداية موضوع ال NFTs من اللي بداه مثل ما قلنا بروجكت كان موجود، مشروع يسمونه كريبتو كيتيز، اللي عن طريقه تقدر تشتري مثل ما نقول بعض القطاوة اللي مصنوعين على هيئة شكل ديجيتال، على شكل إلكتروني. وهذه طبعا لأنها لعبة كنا نتوقع أن الموضوع بس بتصير كموضة وبعدين الموضوع بيوقف، لكن اكتشفنا ان في شركات دشت في الموضوع وفي اشخاص بدأوا يكتشفون بعض التطبيقات الجميلة حق هذا الموضوع. انزين، اذا بنبرد شوي نعيد على الموضوع ونكتشف بعض الشغلات، خلونا نبدي بالمفهوم مال NFTs بحلته القديمة. ال NFTs اللي هو non fungible tokens، الفكرة منه ان انا عندي اصل الكتروني او مثل ما نقول asset digital asset، واقدر اخليه على شبكة البلوك تشين. طبعا عندنا اكثر من شبكات، نقدر نختار شبكة مرموقة مثل شبكة الايثيريوم. والشيء الحلو في هاي الموضوع ان انا الحين اقدر اقول ان انا المالك الشرعي حق واحدة من هذه الاصول. فمثلا إن لو عندي صورة اقدر اثبت حق العالم ان المالك الوحيد حق هاي الصورة اللي هو امين. طبعا هذا الموضوع ما اقدر اسويه انا في اي تكنولوجيا ثانيه للاسف حاليا ما عدا البلوك تشين، لان البلوك تشين يمكن تتذكرون من حلقات قديمه سووها، يعني التكنولوجيا استوت على اساس ان احنا نقدر نسوي طريقه معينه، طريقه ثابته ومعقوله، على اساس ان احنا نحقق نظام الملكيه بالشكل الالكتروني. انزين، قبل لا ندش في ذي العالم موضوع ال NFTs نبي نعرف شلون نقدر نشترون بيه. طبعا في عندنا نفس المتاجر اللي موجوده اونلاين، من اكبر هالمتاجر متجر وايد معروف يسمونه الاوبن سي. حتى مثل ما تشوفون داخل الاوبن سي في عندنا اكثر من اصل الكتروني، اكثر من صوره، عندنا اكثر من اغنيه، موسيقى، اكثر من حتى اشياء غريبه، يعني حتى جيف فايلز مثلا، كلها تنباع وتنشر في عالم البلوك تشين في المتجر نفسه. طبعا على اساس تقدر تشتري وتبيع تحتاج يكون عندك محفظه الكترونيه. في هذا العالم، عالم البلوك تشين، اذا بغيت تسوي لك محفظه تتعامل مع هذا العالم اللي هو مال الايثيريوم، نحتاج شغله يسمونها الميتا ماسك. الميتا ماسك برنامج يسمح لك تدش في ذي العالم اللي نسميه الويب 3.0 او الانترنت بحلته الجديده اللي هو ال 3.0. الميتا ماسك برنامج يسمح لك تخلي فيه الايثر اللي هي العمله مالت الايثيريوم، وبعدين تقدر تسوي تشتري وتبيع. لكن في بالتحديد داخل المتجر مال الاوبن سي نقدر نقول حق الاوبن سي المتجر نفسه ان مثلا انا هذه الاصل الالكتروني، هذه الصوره او هذه الصوت ابغي اشتري من المبلغ اللي عندي داخل المحفظه الالكترونيه. انزين، في واحده من الشغلات اللي مرت علي وانا قاعد اتصفح الاوبن سي خلتني شويه استغرب وتعجب. في شغله حق إلى بانك يسمونها الإلى جيرل، اللي هي NFT مسوينه إلى بانك زين حقهم هم، وهذه الصوره في منها بس نسخه واحده، والمالك الشرعي مالها حاليا اللي هو إلى بانك. طبعا NFT في عالم البنوك شيء جدا غريب، فانا صراحه يعني بشكل معين استغربت وقلت يعني اتس واو ان في شركات وفي بنوك معينه قاعده تحط يدها في التكنولوجيا الحديثه مثل إلى بانك. ومثل ما تشوفون الاصل معروض على اوبن سي، وطبعا البنك نفسه إلى بانك احتاج انه يسوي شغله يسمونها مينتنج او يصنع هذه ال NFT على الشبكه، فاحتاج انه يدفع مبلغ معين على اساس تنحط هذه ال NFT على الشبكه مالتهم. شيء جدا جميل ان في بعض البنوك تحط يدها في هذه المجالات الحديثه، شيء رائع. الحين اذا حاب ان تعرف زياده عن سوالف ال NFTs وشلون تشتغل، في شغله يسمونها الايثيريوم امبروفمنت بروبوزل، الاي EIPs. وهو الفكره منه ان الايثيريوم نتورك او البلوك تشين يشتغلون على بعض المواضيع اللي يبون يطرحونها في الشبكه قبل لا تبدي. اذا حابين تعرفون زياده، في كتاب وايد حلو يسمونه ماسترينج ايثيريوم مال شخص وايد فنان يسمونه أندرياس أنتونوبولوس، وهاي الكتاب راح يقول لكم من البدايه للنهايه شلون تعرفون تدشون في عالم الايثيريوم والتفاصيل اللي داخل. فال NFTs موجودين في 2 EIPs مشهورين اللي هم البروبوزلز الكبار اللي اقترحوا موضوع ال NFTs. اول واحد يسمونه ال ERC 721، وعندنا الثاني اللي يسمونه ال ERC 1155. فاقروا عنهم على اساس تكونون في الصوره. ولا تنسون لازم تتابعون الانستغرام اكاونت مال إلى بانك، راح يكون في اكشن وايد بالنسبه حق NFT ذاك الصوب. خلوني اسالكم سؤال، لو بتسوي NFT شنو بتسوي؟